شيخ صلاح، ودنا تذكر من القصص اللي حاصله. يعني الحلقة فيها قصص كثيرة، وهذه يبدو لي قصة طلال من أغرب القصص اللي مرت في الحلقة، ولكن أعطنا من القصص اللي مرت على الهيئة. حقيقة في قصة من القصص اللي مرت علينا، وفي نفس الوقت مهمة جدا أن المرأة والفتاة يكون عندها خلفية مثل هذه الممارسات ومثل هذه الحيل. فتاة تتبضع في السوق زي أي فتاة، أخذت الأغراض من السوق، رجعت للبيت، تفاجأت أنها فاقدة واحد من جوالاتها. عندها جوالين، الجوال الغالي اللي فيه الاستوديو وفيه صورها مفقود. اتصلت على الجوال، يدق ما حد يرد، يدق رد المرة الأولى وبعدين سكر. صارت تتصل عليه باستمرار، اتصل عليها رقمها على الجوال اللي تتصل منه، وقال لها، كلمتها امرأة: سلام عليكم السلام، انت فاقدة جوالك؟ اي نعم انا فاقدة جوالي بالسوق الفلاني وكذا، وعطتها التفاصيل وعطتها هذه مواصفات جوالها. الجوالي شكله كذا وشكله كذا. قالت خلاص ابدا انا اسلمك جوالك واقابلك وخذيه. شكرتها على امانتها وعلى يعني حرصها وكذا، وقالت خلاص سجلت وعد انا وياك بكره عشان اعطيك جوالك. المرأة هذه ما صدقت طبعا انه بيرجع لها جوالها، يعتبر مكسب. اي انسان يفقد جواله في الغالب انه ييأس انه يعود لنا مرة اخرى. لما جاء الموعد اتصلت وردت عليها المرأة هذه، قالت والله أنا يعني تعبانة ولا أقدر حقيقة أطلع من البيت، تعالي لي بالبيت وخذي جوالك، ما أقدر أطلع من البيت عندي أولادي وكذا، مري علي. قالت أنا ما أدل. قال خلاص أي واحد يوصف لك يركب معك، إحنا نوصف له يدل البيت. ركبت مع سائق أجرة ليموزين، وقالت له أنا بروح المكان حقيقة ما أعرفه، لكن هذا الجوال اتصل. كلم عليه، قالت خذي سواق الليموزين وصفي له. وصفت له البيت، وقفت المرأة. طبعا السائق فهم القصة وشي، قالت له انتظر 5 دقائق بس بنزل اخذ جوالي من امرأة هنا بالعمارة وانزل لك. قال طيب. انتظر سائق الليموزين ربع ساعة نص ساعة، ما نزل احد. يمشي يوقف ما يدري. تفاجأ ان امرأة تنزل من العمارة في وضع مزري، بدون عبات وبدون غطاء، وتسحب نفسها من العمارة وتبكي بكاء يعني مخيف جدا. الرجل هذا سائق الليموزين رجل يعني فيه خير وطيبة، فتح الباب وركبها سيارة الليموزين، ما يدري وش يسوي. يعني مرأة متكشفة ولا عليها حجاب ولا شيء. توجه لأقرب مكان للعبايات، اشترى لها عبات وغطوة. حاول يفهم منها وش اللي حاصل، يعني وش اللي صار لك، ليش طلعتي كذا. قالت أنا دخلت البيت هذا اتفاجأت أنه شقة عزاب، ما هو حرمة، وان اللي كانت تكلمني ما هي امرأة، رجل بصوت امرأة، وان هذول يمسكوني بالبيت. كان يقلد عليها. اي كان يقلد بصوت امرأة، يمسكوني بالبيت وصوروني صور يعني مخزية جدا، وبعدين خلوني اروح. الرجل احتار ما يدري ايش يسوي. قالت خلاص وصلني للبيت، وصلني لبيتي خلاص. اخذ البيت وقال خلاص انا بدور لك علاج لمشكلتك هذه. طبعا أخذ تليفونها جانب الهيئة وقال لي يا جماعة القصة كذا وكذا وكذا وكذا. قلنا خلاص خلي المرأة تتواصل معنا. فعلا تواصلت معنا البنت، وش اللي حاصل عطتنا التفاصيل. رتبنا للقضية والوضع، وسوينا حقيقة كمين محكم لضبط الأشخاص، وبالفعل تم القبض عليهم في وقت قياسي من فضل الله سبحانه وتعالى. وضبطت معهم يعني حقيقة تصوير مخزي جدا للبنت. الحمد لله يعني ما انتهك عرضها ولا كذا، لكن هم يعني يصبون لانتهاك عرضها في المرحلة اللي بعدها. المرة الأولى تصوير، المرة الثانية تجي مستسلمة خلاص لأن عندها صورها. والحمد لله يعني من فضل الله سبحانه وتعالى هذه ضبطت. لكن أنا أحب يعني أرسل رسالة حتى للنساء والفتيات، أحد يتصل على الجوال، جوال مفقود، أنت ناسي شيء في المكان الفلاني، لك بضاعة في المكان الفلاني، تراكي فزتي في المسابقة الفلانية بالمحل الفلاني. كل هذه الأمور يجب أن رسائل التخفيضات، أشياء تنتبه والله نزلت لنا بضاعة جديدة. أنا استغرب من بعض النساء اللي تجي وتسجل تليفون جوالها عند صاحب المحل. يعني يجي لأصحاب محلات تلقى عنده 200 رقم جوال نسائي. من هذه قال والله هذول زبونات المحل، إذا نزلت عندنا بضاعة جديدة نتصل عليها. ليش التساهل هذا؟ ونتيجته هذه قد تكون امرأة رزينة وعاقلة وتقدر تتفاهم مع أي شخص يتصل عليها، لكن ممكن يقع الجوال في يد بنتها، في يد فتاة أخرى يترتب عليها جريمة.